يعني أنه كلما تحدث رئيس الوزراء عن بؤر استيطانية أو إخلاءها أو ما إلى ذلك هي لها علاقة بزياراته لواشنطن أو بزيارة مسؤولين أمريكيين. بدأت المحكمة العليا الإسرائيلية اليوم النظر في التماسات قدمها مركز الدفاع عن حرية الفرد وجمعية حقوق المواطن في إسرائيل. في هذا الوقت شهدت العاصمة العراقية بغداد اليوم مظاهرة حاشدة تأييدا لدعوة المرجع الشيعي آية الله علي السيستاني لإجراء انتخابات. العراقي قاده عدنان الماججي الرئيس الدوري للمجلس على أن يلتقي في وقت لاحق بوفد عن سلطة التحالف المؤقتة في العراق. مبنى الأمم المتحدة في بغداد وقد دمر، كان ذلك في آب أغسطس الماضي. آنذاك قتل سيرجيو دي ميلو مبعوث الأمين العام للمنظمة الدولية.